انسان ما طلعوش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا ربي وتطلعوا تمتم وتبيبليو تمتم باش نوريكم حاجة صغيرة ونهبط، parce que ماشي live هذا. نقول لكم عام محزن ككل السنين، عام ألم وتعاسة، عام جديد هو راح نزيدو نتألموا أكثر وأكثر باش نسكنوا في بلايص كيما هكذا. كل عام وحنا أي كرامة، عن أي كرامة تحدثون؟ على أي كرامة؟ وش من الكرامة اللي راكم تتكلموا عليها؟ كل عام وحنا حزينين، كل عام وحنا مهمشين، كل عام وحنا نشوفوا الزبل كي نخرجوا من بابنا نشوفوا الزبل، كل عام وحنا محقورين، كل عام وحنا ساكنين هكذا. اي كرامة؟ سكنة كيما هذه وراهي الكرامة تاع الجزائري؟ سكنة كيما هذه وراهي الكرامة تاع الجزائري؟ كل عام وحنا متشردين في ارضنا، كل عام وحنا متهمشين في ارضنا، كل عام وحنا الحقوق تاعنا منهوبه، حتى الحقوق، حتى المنزل، حتى اللي هو المأوى تاعنا وما عندناش. من قلب تندوف نوري لكم المعاناة. كل عام وهما يهفوا فينا ويقولوا لنا نسكنوكم هاد العام، نسكنوكم هاد العام، نسكنوكم، وهذا هو الحال اللي رانا ساكنين فيه. وراكم تشوفوا، حاشاكم، شوفوا الزيقوات نمشوا نشوفوا. هذه هي الجزائر الجديدة. هذا هو مهدي. لاباس؟ راك متألم كيما احنا ثاني، راك ساكن معانا ياك؟ وش تقول لهم؟ وش توجه لهم رسالة؟ ما كاينش رسالة فوق هذه. سكنونا، معليش مد رسالة يكون صغيرة. اللي كان. معليش، كل عام واحنا هكا عايشين ياك. صحاب بوتبريرة، بوتبريرة نعطيكم، وعرف باللي بلادك كبيرة. شوف نتوما في الشمال او طاح عليكم الظلمة، حنا مازال عندنا الشمس هنا، باش تعرف باللي بلادك كبيرة بزاف وانت ما عندكش نمو ديموغرافي. 24 مليون، 40 مليون، 44 مليون نسمة عفوا. يعني حنا لو كان نقول لك من تندوف الى ولاية بشار كاين 800 كيلومتر تاع ارض، يعني ارض هكذاك بلا والو، ما فيها والو، ولكن باش يبنوا لك تسكن وتعيش في عيشه كريمة، لا لا، يخلونا هنا نسكنوا قدام الزبل حاشاكم. كل عام وحنا تعساء، كل عام وحنا مهمشين، كل عام وحنا نسكنوا في الفوضويات. ما كيما قالوا هذاك الوهراني او عاودها محمد سماحة اخويا اللي نقولوا بارك الله فيك على الموضوع تاع مقبيله. ما تقوليش bonne année، حنا كي قالها لنا ضحكنا. ما تقوليش bonne année، واش من ال bonne année؟ شوف ال bonne année تاعنا كيف يفوت. هذا هو يا بو تبريره، يا بو تبريره الله يجيبها لك. الله نحترم خويا اللي فوطا، بصح بو تبريره اللي برر للناس للسلبيات هذاك الله يجيبها لك. كحل، شوف الدار هذه مليح، دار تاع تشليق، كي تجي الرياح 70 كيلومتر برك ولا 60 كيلومتر هذا الدار يسموها راحت، يبداو يقبضوا فيها ماليها، يشدوها بيديهم. هذه هي، كل عام واحنا في الاحزان، كل عام واحنا متشردين، نسكنوا في وطن من غير وطن. يعني نكون نوري لك ال carte d'identité تاعي، اكبر كارثة في الجزائر carte d'identité تاعي، l'adresse على هنايا، بصح الرقم تاع البيت ما عنديش، راك فاهم؟ تلقى في بطاقة التعريف عندي l'adresse تاع تندوف، بصح ما عنديش رقم الباب لاني ساكن في فوضاوي. هذه هي حالتنا، وهذه هي الجزائر الجديدة، وهذه هي الدولة الأقليمية، وهذه هي الحكومة الجديدة اللي تخلينا نعيشوا في الزبل وتخلينا نعيشوا في الزيقوات. وكي نقول لك نسكن في الفوضاوي، افهم الكلمة الأولى اللي لازم تفهمها، اني داير حفرة حاشاك باش نخرى، لازم نقولها لك بهذه الطريقة باش تحس بها. كي نقول لك ساكن فوضاوي، ثم هاد الناس اللي راك تشوف فيهم كامل اللي راهم ساكنين هكذا راهم دايرين حفرات باش يخراو حاشاكم، مرحاض يعني l'assainissement وما كاش، tuyau تاع الماء باش تشرب الماء وما كاش، تخلص الماء باش يجيك. اللي تشربوا. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل. واش درتوا في الشعب؟ واش مرضتونا، هبلتونا، كرهتونا في حياتنا، كرهتونا في بلادنا. بصح بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله حنا من الضعف هذا نخلقوا القوة باذن الله ان شاء الله، ونسقموا من احوالنا بنفسنا حنايا، ما نستناو منكم والو، لانكم نعرفوكم باللي انتم قوم كذابين. عام حزين، انا ما نقدرش نقول لكم عام سعيد، نقول لكم عام حزين ككل السنين اللي فوتناهم هنا في ولاية تندوف. في هذا شوفوها مليح خاوتي، شوفوها، وماذا بيا ديروا لها صوره كاع، الا حبيتوا ديروا لها صوره capture d'écran، قولوا لهم هاي ليك الجزائر الجديده. نتمنى من خاوتنا سنا دوك نكابتيري لكم bien بها بزبلها، voilà، قولوا لهم هاي ليك الجزائر الجديدة في ولاية تندوف، voilà. وما تقولوليش عام سعيد، عام حزين، كل عام وحنا ساكنين هكذا، وكل عام يقولوا لنا هذا العام تروحوا، هذا العام تخرجوا، وبقينا هكا. هاي ليك بلدية حاسي عمار، دائرة تندوف، ولاية تندوف. هاي ليك ما زلنا نسكنوا قدام الزبل، اكرمكم الله، كي نوض الصباح يقابلنا زبل. وما تقوليش ماشي انت ماشي منقيه، ما تقوليش انت ماشي منقي، لانك كي نهار اللي ما تجيبش عمال النظافة باش ينقوا الزبل، bien sûr نحط ونحط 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 ويكبر الشيء على ما هو عليه. حسبنا الله هو نعم الوكيل. طلقوا المعتقلين ان شاء الله، هذا العام يطلقوا كامل المعتقلين. وعام حزين، عام سعيد بالنسبة لكم، اما انا بالنسبة لي عام حزين ككل السنين. سمحوا لي لا كثرنا معاكم. دولة مدنية شئتم أم أبيتم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.